میرا دی میں گولیاں تے میرا دی سدانیاں میرا میرے پیر نے میں اینا دی دیوانیاں میرا میرے پیر نے میں اینا دی دیوانیاں از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست شاخ مستو میوہ مستو شاخ مستو میوہ مستو برگ مستو بار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست رسول بغداد تاپینی درو دیوار مست رسول بغداد تاپینی درو دیوار مست شہر مستو خانہ مستو کوچاو بازار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست مرحبا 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 محبوب سبحانی سے تاپائے ہو ظرف مستو خال مستو ظرف مستو خال مستو پرائی ترار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست لباس شاہ جیلانی ببے مست تمام لباس شاہ جیلانی ببے مست تمام جامہ مستو خرقہ مستو جامہ مستو خرقہ مستو جو دستار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست ای غزل گفتی تو فاضلوں دی بمدح پیر غیش ای غزل گفتی تو فاضلوں دی بمدح پیر غیش لاغ مستو حرف مستو لاغ مستو حرف مستو کل کے گوہر بار مست از شراب غوث اعظم گلشن و گلزار مست
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة 100,000 مرة يا شيخ عبد القادر شيئا لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم
شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم وجبريل خادمه والبراق مركبه وفطرة منتهى مقامه والقوسين مطلوبه والمطلوب مرفوضه سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة الناصحين مراد المستعفين كنز العارفين سواد الصالحين مصباح المقربين وهدي الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب باب القوسين محبوب رب النصر الكريم ورب المغربين رب الحسن والحسين مولانا ومولانا الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور الله نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله الله والله معاك فمالي فشفى دجا في جمالي أوصل جميع في عليه صلوا عليه صلوا عليه میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے مت عطا کیا ہو بھلا حضور کی آل کا ہمیں جینا مرنا سکھا دیا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو وآله وصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جناب علی آج کی تقریب صحیح پر جو پیش کیا وہ خدمت میں عرض کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 16,500 بار تلاوت قرآن حکیم 11 بار سپارے 3 بار سورۃ یاسین شریف 750 بار 5 سورتیں مکمل اور سورۃ رحمان 711 بار سورۃ واقعہ 711 بار سورۃ ملک 735 بار یا اللہ ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو یا حی یا قیوم 83,500 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 75,000 بار درود خضری درود غوثیہ درود امام بصیری درود نعمت عظمیٰ 1200 بار درود خمسہ درود ماہی درود ناریہ 66 بار درود لکھی درود اکبر 6 بار درود تنجینہ 1033 بار درود تاج 33 بار استغفار 48,500 بار درود سید النساء خاتون جنت سلام اللہ علیہ 150 بار قصیدہ بردہ شریف 700 بار قصیدہ غوثیہ شریف 700 بار حاجات کی پوری عطا فرما دیں آمین. اللہم ربنا آمین. اللہم ربنا آمین.
آمين اللهم ربنا آمين. الہی فیوزات و برکات روح و نور ظہور کی خاندان عالیہ قادریہ فاضلیہ ہمیشہ برقرار وعلی الدوام قائم دائم کا یوم قیامت اذانت کرن تو مانت یا رحیم و یا کریم و یا قائم و یا دائم یا حی یا قیوم یا ذی الجلال والاکرام برحمتک یا ارحم الراحمین وعدائی خاندان محظور مقہور پاس ہر دربار مردود مطرود مانت یا مانع یا دافع یا جبار یا قہار بحق حامیم عین سین قاف کاف ہا یا عین صاد الہی بحرمت النبی سید الکونین ورسول الثقلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشموز فیضان سے مسند حفاظت و حفاظت مرشد الوقت حضرت مولانا ڈاکٹر سید فضل محی الدین قادری ابن است مولانا حضرت سید فضیل احمد محی الدین قادری راب عارف کے فرق تفا خردہ دارین منور فرما یا نور الانوار یا مظہر الاسرار الہی بحرمت النبی سید الابرار وآلہ الاطہار وصحابہ الاخیار بحق یا شیخ عبد القادر شیئا للہ شیئا للہ شیئا للہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا التواب الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصبر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب السفر وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم احفظني من شرير ذريتي ظاهرا وباطنا من جميع أعدائي وحببني في قلوب المؤمنين وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكر صلى الله تعالى على رسوله خير خلق نور عرشه وزينة فرشه إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه إخوانه أمجاده أزواجه ذرياته وأهل بيته وأمته وأولياء أمته علماء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.